كريشو شنو كدير؟ بغيت نجبد الفلوس. وقت الطياب هذا. واخا اسمع ليا. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكيف العادة كريشو هذا ديما معكم وحداكم، وكل نهار شهيوه جديدة. اليوم الشهيوه اللي عندنا هي KBM، الكفتة والبيض ومطيشه. اجيو معايا نكتشفوها بطريقة spéciale. والمكونات ديالنا اليوم مطيشه او البندوره او الطمطومه او بالشلحه تيميطاش، هي مزنقه وغزاله وحمراء، وهي بيني وبينكم راه ماشي خضار، راه فاكهة. وشاءت الظروف والاقدار انها تهاجر من محل ال dessert لعند الخضار. وعلى بركة الله غادي نبداو بها الطمطومه الزين والهمه. ها انتوما شوفوا الحلاوة والحموره والتزنيقه. ها علاش قلت لكم بلاصتها مع الفواكه. دابا على مولانا غادي نوريكم طريقه كيفاش ديروا KBM classe. Alors غادي ناخذوا مطيشه ديالنا وغادي نقطعوها cabriolet، غادي نقطعوا ليها الطابق العلوي ديالها. شوفوا نخرجوا هاد الحشوه اللي كاينه لداخل باش نوريكم كيفاش غنستعملوها بهاد الطريقة. غادي نشعلوا البوطه ديالنا باش نشحروا المكونات. زويته بلديه وشوية ديال زويته رومية، نديروا البصيله ديالنا تشحر شوية، ونرجعوا لهاد المطيشه هادي نقطعوها طريفات ستيوتين. من بعد ما درنا هاد البصيله ومطيشه، ونديروا شوية ديال المعدنوس، ونديروا مطيشه هاد الحك، ديروا واحد المعلقة. كريشو بركة من اللعب. واخا ونحركوا هادشي ديالنا، غنديروا شوية ديال التحميره، شوية ديال البزار ومليحه. بيني وبينكم بغيت نصوب وحده نصوبها باش نصيفطها لعيشه الذوق. دابا غنجيو ناخذوا الكفيته ديالنا بهاد الطريقة وغادي نفرشوها هنا لداخل. شتي على فكرة كي دايرة. دابا طابت لينا هاد الدغميره ديالنا، نعمرو بها الميطشه ديالنا بهاد الطريقة. دابا غادي نكملو ليها الطياب ديالها في الفران. غنحطو الميطشات ديالنا بحال هكذا، وغادي نجيو وغادي نديرو بويضة من الفوق، وغادي نديرو عليها شي شوية ديال العطريه وشوية ديال البزار، وغادي ندخلوها للفران. 6.5 hours later. ها كا ولا ماكا؟ سماكه. لا KBM. ايوا في كوزينة كريشو غير بالقليل نعيشو.